يعطيوك le choix باش تتزوجي مع ليلو في la vraie vie ولا في la série، قلتي لي لا في هذه لا في هذه. وعلاش؟ Je veux savoir. Roulement de tambour. Alors شوفي، عليلو نبداو برحيم بن عيشوبه. رحيم بن عيشوبه bon وليد فاميليا، الله يبارك عليه، سما ما عندي ما نقول عليه، بصح les caractères تاعي انا وياه ماشي كيف كيف، عندنا نفس caractère، بالخف نتنرفاو. Plus plus ما يمشيش. ايه، مكش كيفه كاع، parce que في ال couple لازم واحد رزين على الاخر. يحمل على الاخر ولا le contraire، ce qui fait انا ما نحمل هو ما يحمل. C'est pas possible. Pas possible كاع. في دارنا شو كيما قلت لك، عليلو ما عندوش l'avenir وخديجة حبت واحد عنده l'avenir، سماني. ني هاك ني هاك. C'est un ami، un frère، خويا. خويا. Même صح كي جات la voisine جديدة اللي كانت تعرفهم، اللي كانت صغيرة، اسمها مغيومة. ياسمين، مريومه، اي والله. مغيومه. هذه كانت منحبهاش. dérangée بيناتنا في السيناريو، في الفيلم، في le sitcom. Exactement، علاش؟ Parce que السيناريو مريومه دخلت جديده، ça veut dire il y a un risque عليلو يروح عليك en fait وتقعدي ما كاينش، تقعدي في الدار. لا عليلو لا. مع médecine، قعدي مع médecine. Voilà، c'est pour ça que صرا وكانت حاجة bien، je crois كانت حاجة مليحة que créات هذيك l'hypocrisie entre les voisines. ماشي كاع نقول كامل، mais كاين. كاينه. يقولوا بلي حبيبتي وعمري ونحبك و tout ce qui suit، ومن بعد غير تروح تقول لها شحال نكرهها شحال هكاك. سما مريومه وخداوس c'était ça. ما يتفاهموش. C'était ما يتفاهموا ما يتحبوا ما والو، mais يلعبوها شغل يتفاهموا. كي شغل كي Parce que شغل. علاش كاين عليلو في الوسط، c'était toujours عليلو اللي كان في الوسط. Très bien، mais sinon هذا حكينا على السيت كوم تاع دارنا شو et tout et tout et tout. كانت قبيلة واحد la question انا وياك قصرنا عليها mais ايام ما على بالهاش بها. اللي هي؟ Il y a eu un conflit en fait في le film، enfin في السيت كوم تاع دارنا شو. Il y a eu un conflit وين مع من؟ على Algérois بليدي. اي والله. شحال واعرة هذه. C'était مع من كان le conflit de tout d'abord؟ كان مع رميسة اللي هي مريم. Bon، c'était pas un conflit كبير، mais je crois هذاك ال conflit مانيش عارف، بالك انا ما نقولش بلي انا je suis parfaite، je suis pas parfaite، بالك ما انا جبت روحي وهي تاني. على كل الاحوال والصرا رحيم جاني قال لي ايا نديرو في ال personnage تاع الجلالي تحبوا الشبان. تحبوا نتوما الشبان. تحبوا آه، الشبان. تحبوا الشبان، اي والله. وحنا في بليده نقولوا بزاف تحبوا الشبان. قلت له oui تجي، vas-y. قالت له هي احنا في Alger ما نقولوش تحبوا الشبان. قلت لها بصح السيت كوم رايح شغل بليديين. بليديين. شغل l'accent. Beaucoup. هذا واش Plus. قلت هي لا بالك انا ما عرفتش نوصل، شوفي ما نقدرش نلومها هي، بالك انا نلوم نفسي تاني. بالك انت ما عطيتيش الفكره. L'idée bien que هي تفيكسات، بالك كون انا بالك صرالي نفس الشيء، ومن بعد c'est bon، من بعد رجليناها ومن بعد تريقلا المشكل يعني. تريقلا. ما قعدتش بزاف. هيا ça va ça va ça va. هذاك هو الصح.